سلام الله عليكم غالياتي، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. صلوا على الحبيب المصطفى، صلوا عليه وسلموا تسليما. جبت لكم اليوم في هذا الفيديو مشترياتي لشهر نوفمبر. جيت نتقاسم معاكم المشتريات تاوعي ونمد لكم افكار. كما انا العائلة تاعي تكون من 5 اشخاص، واش شحال راح تشري، واش تشري، كيفاش تقسمي المشتريات تاعك. وحبيت نوري لكم ثانيك مليون واش تنجم تجيب بها. راح نعطيكم هنايا، راح نوري لكم اسعار المشتريات، يعني مشتريات مع الاسعار تاعهم. كاين البعض اللي ما شفيتش على الاسعار تاعهم، بصح الاغلبية راني شافيه على الاسعار تاعهم. في هذا الفيديو راح نمد لكم فكرة. كاين اللي تحب تقضي قضيان الشهر بصح ماشي مالفه، ما تعرفش كيفاش تقسم، واش تشري وشحال تشري وشحال يكفيها. انا نعطيكم هنا يعني العائلة اللي تتكون من 5 اشخاص، كل واحد والعائلة تاعو مشحال تتكون. ويلا نروحوا نشوفوا واش شريت. بلا ما تنساو لي اللايك والاشتراك في القناة، وتخلوا لي تعليق محفز اللي راح يشجعني ويحفزني. وروحوا نبداو على بركة الله. اذا كما قلت لكم راح نتقاسم معكم المشتريات اللي شريتهم لهذا الشهر. نبداو في الصوالح تاع ال cosmétique وتاع التنظيف. حبيت برك نوريكم. كاين هذه الماركة، هذه الماركة راهي شابه بزاف ثاني فلوكس. السعر تاعها يدير وقيله 21000، والجودة تاعها هايلة هايلة بزاف. هذه للرجال. واش نوريكم ثانيك هنايا كاين هذه فلوكس تاع النساء ثانيك، روعه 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 روعه. ثانيك السعر تاعها وقيله 21000 ثانيك، روعه ريحتها ما شاء الله تاع الصيف هذه. وشنو ثانيك حبيت نشارك معكم ثانيك هذوما منتوج بلادي كما راكم تشوفوا هنايا. هذه شامبوان تاع فينيس روعه sans sulfate، هايلة الشامبوان هذه روعه. زيدي لها l'après-shampoing تاعها. وكاين هذه سواليس، صراحة سواليس احسن من فينيس في l'après-shampoing. ما سيش الشامبوان تاعها مازال لحد الان ما تلاقيتش بها، يعني نحوس عليها ما صداش. السعر تاعهم ثانيك ماشي غالي، هذه دير وقيله واحد وقيله 22 23 هكذاك ما تفوتش. وهذه شريتها وقيله 13000 ماشي غالية كامل، وهذه وقيله 25000 هكذاك من هذوك الجوايج مانيش ثابتة مليح. زيدوا معايا ثانيك. واش كاين ثانيك عندنا؟ هذايا ثانيك لازم نشرو كل شهر، هذايا لازم نشرو علبة كيما هذه كل شهر. هذه تاع البازلين، هذه ثانيك نوعية هايلة بزاف شابه. الفازلين عندها بزاف فوائد كبيرة. كش نهار ندير لكم فيديو على فوائد تاع الفازلين واش نجمو نديرو بهم. انا نستعملها ما نستغناش عليها الفازلين. شوفوا هايلة هذه النوعية، كل شهر ما تخطينيش. كاين هذا ثانيك، هذا الماسك هذا ثانيك فينوس ثانيك، والله السعر تاعو نسيتو ما شفيتش بزاف، قيله يدير 15000 ولا 12000 ما شفيتش، ماشي غالي ثانيك هايل. واش كاين ثانيك؟ les shampoings هذوما، هادو les shampoings ثانيك ماشي كاع غالية. انا دائما نجيب لكم المنتجات اللي يكونوا الاسعار تاعهم رخاص وشابين. هذه ثانيك هايلة، هذه شوفوا شحال فيها 500 مليلتر، نص لتر، السعر تاعها 13000 بزاف شابه. هذه نشريها للرجال والذكوره، هذه ماشي لينا حنايا في الدار، هذه للرجال يعني ما يحوسوش حاجة شابه normal باش جاي يغسلوا. هي شابه ماشي شابه بصح فينيس احسن منها، يعني السومه normal عادي ينجموا الرجال يغسلوا بها عادي. هنايا كملنا المنتجات. هذه dentifrice، هذه كانت عندي من قبل، هذه ما تكفيش حاجة باينة ما راحش تكفي. هذه ثانيك ماشي غالية يا ربي يا ربي بالك 12000 ما تفوتش. هذه ثانيك السعر تاعها بزاف شباب. وشنو ثانيك هنايا انا كملنا تاع العناية، وجيت نوريكم هذه هايلة ثانيك. هذه شوفوا هذه نستعملوها ماشي غير في السيارات، نستعملوها للمنازل، نستعملوها في الخزانة حاشاكم التواليت، نستعملوها لكل بلاصة. ثانيك ماشي غالية وقيله دير 13000 السعر تاعها هذه. ثاني كاينه هذه، هادو les centres هادو دايما عجبوني بزاف، نوعية كل شهر نشري منهم هكذا باش نلم. كاين شي حاجات انا كل شهر نشري منهم، نشري هكا حاجة قليله وباش ما نحسش يعني من المصروف تاع الشهر نحي. كيما هادو مثلا 9000 فيهم ثلاثة نوعية شابه، هادو ما يتكسروش بالخف مش كيما الاخرين. تسمى كل شهر نقص عندي 3 منين نروح نشري، منين نروح نشري. كاين شي حاجات كل شهر نقص منهم. ونوريكم ثانيك هذا المشط، هذا المشط تاع lisseur وتاع السيشوار، هايل هايل هايل. عندي déjà واحد هذا عاود شريته، روعه روعه. تعرفوا واش معناتها هايل، يساعد بزاف ال lisseur. كنت تخدمي بال lisseur شتو كيكون نجيبو شعرنا بال lisseur شغل يدينا ينحرقوا ما نحكموش الشعر مليح. هذايا سنو تشوفوا نحلو معاكم. السعر تاعو يدير 14500، سومتو بزاف ناقصه على القيمة تاعو. شوفوا هنا كيف داير لكم. شوفوا هايل هايل. ها هو تحكموا الشعر هكذا، ما تحرقوا يديكم، لا تبقاو تتعذبوا ما والو، تكملوا بالخف شعركم تجبدوا حتى السشوار تنجموا تخدموا به. ها شوفوا انا ندير لكم بال lisseur، تنجموا بال lisseur تنجموا بالسشوار. هايلة هايلة، مشط هايل، مشط عجيب. ثاني واش كاين، راح يكون الفيديو شوية طويل. عندنا هذا الصابون ثانيك، هذا باش تغسلوا يديكم، هايل ثانيك شباب، ريحته شابه، السومه تاعو بزاف رخيصة، 3500 الواحد. انا نوري لكم، قلت لكم في المنتجات رخاص وشابين، انا دائما شغل نروح حاجة شوية رخيصة وتكون شابه. هذوما ثانيك، هذوما تاع ال potager الماعن ثانيك، هاهم ليك زوج ب5000 ثانيك، السعر تاعهم هايل. كاين كريستو ثانيك لازم نشروه، هذا ال paquet ما يكفينيش، انا كان عندي déjà من قبل بصح نزيد نشري، هذا نديرو قريب 12000. كاين هذايا ثاني، هذا الشباب تاع الماشينه، شوفوا خرجوا تاع الماشينه هايل، وسمتو ثاني ناقصه بزاف، يديروا قيله 10000 ولا 11000، راني شافيه سمتو ثاني بزاف ناقصه هايل. وثانيك هنايا ثانيك عندنا هذايا، هذا ثاني كالغونيت، هذا نعطيكم ثاني هذه la marque بزاف شابه، جربت بزاف des marques. هذا ملح التجديد تاع غسالة الاواني. سييت بزاف des marques واحد اخرين ما عجبونيش، ما نهضروش على فينيش في المقاطعة. نهضروا على الماركات الجزائرية. هنا شوش كاين 1 كيلوغرام زائد 100 غرام، والسعر تاعو 19000. ارخص منتج هو هذا اللي صتو، هذا هو احسن منتج، ارخص واحسن منتج. وعندنا هذا lave-glace، حاجة ضرورية ولازمه، stick ثاني، هذا نستعملونه فيكم ماشي غير الزجاج، نستعملوه في الكوزينة، ال frigidaire، ال micro-ondes، الادوات تاع الطبخ كيما ال air fryer، بزاف صوالح هنايا. هذو الروبوات نستعمل بزاف lave-glace، هذا البيبان تحت ال potager نستعملو بزاف، قرعه ما تكفينيش. هذا stick نوعية شابه بزاف ورخيص ثاني، وقال يدير 12 ولا 11. وهذايا ثانيك grand ménage اسمه، هذا jamais سييتو، راني حنسييه. هذا ثاني رخيص بزاف، يدير 9000، نجربو ونرد لكم بالخبر. هذا ثانيك حاشاكم راني شاف نسيقو بين هاد الصال ثانيك، حاجة شابه نشري منو هنايا، السعر تاعو مانيش شافيه شحال، هذا مش شحال السعر تاعو. وعندنا الكوتير ثانيك راهو داير promotion، زوج والثالثة مجانا، على ما اظن 12000، على ما اظن 12000 شريتو، كانت السعر تاعو ناقص. قلت لكم انا كي نروح نقضي كل شهر نبدا نكابر في الحاجات الرخاص وتكون النوعية تاعهم شابه، ماشي معناتها نشري حاجة رخيصة وماشي شابه، نشوف نجرب هذيك الحاجة واذا عجبتني نعاود نولي نزيد نشري منها. كاين هذا ثاني كلايف، انا ما كنتش نغسل به، الشهر اللي فات شريته جربته عجبني، هذا الشهر عاودت وليت شريت منه، شريت منه زوج قرع، هاي اللي شريت هذايا وهذا، هادو يكفوني للشهر، زوج قرع يكفوا للشهر، حاشاكم باش نسيق بها. والسعر تاعو 9900، نقولوا 10000. هذا نظن قديم عرض تاع رمضان. وعندنا تانيك هذايا بينغو، هذا احسن منتج، يعني احسن منتوج تاع غسل الاواني، تاني كيدير راهو يدير 17500، نشري قرعه تكفيني في الشهر. اذا كانوا هذو هما المنتجات تاع العناية وتاع التنظيف. دوك نروحوا تاع المواد الغذائية اللي نستهلكوهم. هنايا رانا جينا للمواد الغذائية، كما كنت قلت لكم هنايا راح نديروا التحدي تاع المليون واش تشري. هذه كنت نسيتها مع المنتجات تاع التنظيف، هايلة هذه ديروا 12000 ثاني، ال marque اريان، هذه بزاف شابه متعدد الاستعمالات كما راكم تشوفوا. انا هذا نستعملو للكوزينه، في ال potager، نستعملو للدوش، نستعملو الفريجيدار، نستعملو يعني لكلش. هذه شريتها ال potager شوية خسرت لي تاع ال potager، عاود شريت وحده اخرى جديدة. واش نبداو دوكا؟ نبداو بالقهوة، نبداو بالقهوة. ها هي القهوة خياتي، القهوة اللي راهي مفقودة وراهي مقطوعة. صرت غير من الان فاميكو ما كاشها، مانيش نتلاقى بها كامل. شريتها ب25000، راهي قهوة راهي 25000، ما كاش اللي راهو يبيع اكثر، على داك اللي راهي ناقصه. دوك مازال باش تعاود تولي متوفرة، مازال غير خلاص ال stock دوكا باش تولي متوفرة. دوكا انا هنايا عندي زوج باكيات في الشهر نستعملهم. عندي هذا ثانيك، عندي نوفا، هذه كل شهر لازم نشريها ثانيك، هايلة مع الحليب تجي روعه، سعر تاعها قريب 22000 على ما اظن. ثانيك عندنا الكارانتيطا، كارانتيطا ثانيك نشري في الشهر زوج باكيات كما راكم تشوفوا. هذه السعر تاعها راهو 13000، كان ناقص راهم زادوا له، كان 10000 عاودوا زادوها راهي 13000. مانيش عارفه بالك كانوا دايرينها شغل ترويج برك، كانت 10000. عندي زوج باكيات كما راكم تشوفوا. الزبدة ثانيك نشري مارغرين، انا نشري ماني، عندي 3 بايط في الشهر ونزيد نشري، يعني قادرة نزيد نشري. عندنا السمن ثانيك، السمن تاع المدينة، هذه ثانيك عندنا زوج بايط، نشري زوج بايط سمن تاع المدينة. السعر تاعو مانيش شافيتلو، عذرا مانيش شافيه السعر تاعو. اللوبيا ثانيك ما صدتش، هذا وصلت ما صدتش تاع الكيلو، توحشنا اللوبيا، عندي بزاف ما درتهاش. شريت اللوبيا ثاني باش نديرها، هذا قليل، normalement نشري كيلو، مرة نشري كيلو، كيلو معاه عند اللوبيا، دائما نشري بزيادة. السعر تاعها ثاني كلها هذو ناسي السعر تاعهم. كاينه هذا ثاني العدس، شريت العدس الاحمر paquet، والعدس الاخضر عندي ما شريتش هذا الشهر. ثانيك طعام ثانيك نشري paquet في شهر، ما ناكلوهوش بزاف انا الطعام، شريت غير paquet نقسمو. والرشته ثاني، الرشته نشري رشته ونشري طعام ونخالف كل خطره واش ندير. هذو هما كانوا تاع شوفوا سباغيتي تاع شي paquet، زوج باكيات، normalement عندي paquet، على ذاك جبت غير paquet واحد. المقارون ثانيك راني شريت 3 باكيات، هذا ثاني هذا ماشي غالي 6000، وهذايا وقيله 5500. وكاين هذه النوعية، انا عندي هادو 3 باكيات يكفوا، مع زوج باكيات تاع سباغيتي بزاف. يعني نتقاسم معاكم برك، يعني نوريكم كل واحد كيفاش. كاين اللي بالك ما تحب تشري وما تنجمش تشري وتحب تبدا تشري قضيان الشهر وما تعرفش كيفاش تقسم. هنا هذه عائلة تاع 5 اشخاص، راني نوري لكم بالك تدوا افكار كيفاش كاين بزاف اللي يحبوا يبداو يقضوا ويتتلف لهم، انا نعطيكم في الافكار. ثاني كاين هذه pâte à tartiner كافيتال ثاني بزاف شابه، جربتها وراني نشري دوكا منها، شريت زوج بايط ولكن نسحق نزيد نشري. هذه السعر تاعها قيله 18000، بصح شابه بزاف، 18 ولا 17، بصح بزاف شابه هايلة. دوكا نروحو للمنتجات اللي نشروهم بالميزان. من بعد نكملو. مازال كاين هنا، قبل ما نروحو لهادو كاين هنا الكاشير هانيك هاوليك، نشري هكذا ديرو قيله 20000، هذه 20000. والفرماج ثاني ما نشريش بزاف، انا الفرماج نخدمو في الدار ما نشريش. شريت غير هذه نسحقها نخدم بها، ساعات نزيدها هكا في الفرماج ما يكونش عندي ولا زعما هكا نجبدها، اغلبيتها انا نخدم في الدار. ثاني في راهو promotion راهو يدير 14500. ثاني كان هذه العلبة ما تكفينيش، كانوا عندي déjà نشري 3 علب ولا كيما هكذا ولا 4 في الشهر، نستعملهم بزاف، نزيدهم في الاطباق. و la levure حاجة ضرورية، la levure حاجة ضرورية، نشري حتى 20 paquet ولا نتوما على حسب واش تخدموا كل وحده وكيفاش. انايا نستعمل حتى 20 paquet في الشهر. وعندنا هنايا هادو مثلا كل شهر نشري papier cuisson، نشري الومنيوم، نشري film alimentaire. انايا عندي الاخرين شي شهر اللي فاتوا قعدوا لي rouleaux كبار، خصني غير الالومنيوم. الالومنيوم ما نستعملوش بزاف، نستعمل غير ال film alimentaire. الملح ثانيك ولا بد ضروري، انا نحب هذا يرقق، ما نحبش الاخر خشين، هذا يستاهل في ال paquet. او عندي déjà هذا paquet قادر ما يكفينيش، قادر ما يكملش الشهر. كيما كنت قلت لكم هنايا هذه المايزينا، شوفوا شحال راهي دير، نعطيكم بالاسعار. المايزينا راهي دير 19000 الكيلو، زيت هذه شونتيي دير 79000 الكيلو. هادو الصوالح كامل نشري منهم شوية شوية، انا شريت 400 غرام. هذا ال maïs اللي تحبوا شري شحال راهو يدير، راهو يدير 15000 الكيلو. كل شهر ثاني تشري هكذا كمية، لازم ال maïs حاب في تجي تروح بال maïs. كاوكاو ثاني شريت الشهر اللي فات، كل خطره نشري هكا شوية كيما ندير بيه الكاطو كيما نسحقو، راهو يدير 44000 كيلو، راهو زاد في السومه تاعو كنقل، انا ما نشريش كمية كبيرة. هادو ثاني كامل اللي عندي déjà الشهر اللي فات، حبيت برك نزيد نشري، راهو يدير 65000 الكيلو، بعد ما كان يدير 40000 45000، راهو يدير 65000. وكاين ثاني عندي هنايا هذا ثاني كل شهر قلت لكم نشري، عندي déjà مازال كاع ما نسيتوش تاع الشهر اللي فات، راهو يدير 67000 ثاني الكيلو، هذا noix de coco. و les épices ثاني كنشريهم بالميزان. هذا العكري كاين اللي قلت لكم، كاين اللي عندي déjà غير شريتهم برك باش نوريكم الاسعار، كاين اللي عندي وشريت شوية شوية منهم، هذا يدير 110000 الكيلو. كاين هذا الزبيب ثانيك، هذا نديرو نحب نديرو في الطعام ولا باش ندير طعام وحدو، ساعات نديرو زبيب يدير 86000 الكيلو، هاي 18000 جات 300. هذا هنايا هذايا هذا الكيري، هذا الكيري هايل نشري هنا من Top Shop بزاف شباب، يدير 130000 الكيلو، نشري 17000. شوفوا شحال عطاتني 115 غرام، هايل هايل، ريحته روعه روعه روعه. ديريه في الفريت، ديريه في التتبيله تاع الدجاج، ديريه في التتبيله تاع ال dinde hachée، لقطة escalope hachée، كلش كلش يمد ذوق بزاف مع الثوم المرحي. الثوم المرحي déjà عندي ما شريتش. هنايا كاين هذا الكمون ثاني باش نرحيه، حوس عرفتي بحال ما صدتش، حبش نرحيه ما صدتوش، شريت غير كمية صغيرة خاطش ما نحبوش نرحيه، نحب نرحيه بيدي. هذا الكمون نديرو tisane ونستعملو في الطياب، هاو يدير 142 الف الكيلو، هاي 9900 شحال جابت لي. وانا في الكحل قلت لكم نحبو حب، ما نحبش هكا وانا ما نستعملش بزاف في الكحل. هاو ليك شريت غير كمية صغيرة، هاو يدير 150 الف الكيلو، قيس 5000، هاي ليك شحال قيس 5000، شوفوا في يدي. normalement هادو هما اللي شريناهم بالميزان، هادو هما. كاين هذايا هذا déjà داولي منو. هذا 19000 يدير 40000 الكيلو. هذا واسمه نابولي. انا ما نشريش بزاف هذوما راني نخدم في الدار، ندير لكم وصفات تاع الفرماج يذوب ولا باس. نشري غير كي يكون ما عنديش صوالح، هذوما ما نشريش منهم بزاف، نشريهم نحطهم كي يكون ما عنديش نستعملهم، باش يتخباو صوالح هذوما. هنا كاين نروحو للزيتون. الزيتون حبيت ندير لكم به الزيتون cassé. ها وليك الزيتون شحال ويدي 33 كيلو زيتون كحل. هاي القصة نقولوا 5000 رجال. شوفوا عندي هاوليك هذا السومه تاعو كان في sachet كبير وحدهم، وزنهم على جهة مع هذايا. حبيت ندير لكم زيتون cassé، شريت هذوما ومن بعد ندير لكم طريقه تاع زيتون cassé تجي روعه روعه روعه. خليني تشوفوا من الدقة. هذوما كامل نقول لكم شحال السعر تاعهم. كانوا في sachet هكذا، السعر تاعهم يدير 57000. نزلهم كامل على جهة ونحطهم في sachet وحده. هاوليك هذا وهذايا وهذا السعر تاعو زاد بزاف. الزيتون ما كانش هكذا من 35000 او حتى 57000. Normalement كانوا كامل هذو هما المشتريات. ايوا واش لكم هذا ثاني باش نديرو مع زيتون cassé، ماشي بزاف، ماشي عندي كمية صغيرة، ما عنديش كمية كبيرة. هذا يدير 125000. كاين هذا ثاني، هذا les épices اللي نشريها انايا ثاني، هذا خليط الارز. هذا الخليط بزاف شباب، هاي اللي تخدموا به كي طيبوا الرز ديروه، ما تحتاجوا ديروا حتى تابل واحد اخر، غير هذايا مع شوية زيت، ولا كان عندكم توم بودره وشوية بصل بودره وزيدوا معاهم هذا الخليط، راح يعطيكم ذوق رائع للارز تاعكم، مع شوية العرينة الشريحة، حاب يدير طوماطيش، حاب يدير فلفل حلو، يعطيكم ذوق بزاف شباب الارز تاعكم. ننصحكم به، اذا صبتوه شروه. هاوليك شوفوا، ديروا capture d'écran بالك تصيبوه عندكم، ننصحكم به، هاي بزاف مليح. والسكر نسيتو ما حطيتوش، نقولوا بلي ما نستهلكش السكر في الشهر. عندي انا هنايا عندي 6 paquets تاع سكر في الشهر، كل واحد شحال يستهلك. انا على حسب الاستعمال تاعي، كاين نستعمل نخدم كاطو نخدم، كاين اللي ما يستعملش بزاف، كل واحد وكيفاه. كي ندير les jus بزاف ثاني نستهلك السكر بزاف، تقريبا عندي 6 paquets في الشهر. بلا ما ننساو هذوما، انا الياغورت قلت لكم ما نشريش، نخدم في الدار. شريت هذوما باش نخدم بهم الياغورت، خاطر انايا نخدم زعما نقولوا حنا ندي باطا كيما هذيا نخدم بها، ومن بعد نولي خطرات ثلاثة ما نخدمش بهذايا، نخدم بالياغورت اللي نكون خدمته هذاك نعاود نخدم به. اذا كان هذا هو الفيديو اللي تقسمت فيه المشتريات تاوعي معاكم، ان شاء الله يكون فاتكم الفيديو، وان شاء الله تكونوا ديتوا لو كان افاده صغيرة من الفيديو هذايا. ربي يخزر فيا المسكين ما وريتوش. نشري كاطوات هكذا كنت شريت كلاهم، خاطر انا المشتريات هادو عندي يومين شريتهم ما حطيتهمش. هذا ثاني شباب ماشي غالي، حبيت برك نوريه لكم برك باش بالك تشروه، يدير 6000 ونوعية هايلة هايلة. بيفا، la marque بيفا غنية عن التعريف، المنتجات تاعها بزاف شابين والسعر تاعهم ناقص. اذا نقول لكم هنايا نكونوا كملنا الفيديو، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وما تنسونيش بال like والاشتراك وتعليق اذا حبيتوا. قناة جديدة، ماذا بيا تعاونوني باش وتدعموني باش تطلع لي قناة. اللايكات تاعكم هما راح يعاونوا القناة باش اليوتيوب ينشرها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.